السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل الملوخية بالطشة الجميلة بتاعتنا، ونقول بسم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هننزل بكمية الملوخية على النار، نبدأ نزودها بالشوربة اللي معانا. الشوربة هنكون سايبينها على النار بتغلي، ونبدأ كده تدريجي ننزل بمعلقة معلقة لحد ما تدينا القوام المطلوب قدامنا. في الوقت ده خلاص كده يبقى ايه، هنسيب الملوخيه هنقلب فيها. وبصوا الشوربه، يعني انا بنزل بكميه ما نزلتش بكميه الشوربه كلها، ففي الاخر الاقي الملوخيه بقت معايا خفيفه، ما ينفعش ازودها. فاحنا هننزل بالشوربه تدريجي. على العين التانية هنكون رافعين كام قطعه من الليه، مع شويه توم على كزبره ومعلقتين سمنه، وهنبدا نحمر الطشه بتاعتنا الجميله، وناخدها كده كذا تقليبه لحد ما تتحمر معانا. وطبعا ما شاء الله هنبدا كده نحمر في الطشه بتاعتنا الجميله كده، نقلب فيها. احنا مش عايزين الثوم معانا هنا يتحرق. اول ما الكزبره بقى تنشف كده معانا، والثوم لونه يبقى لونه كده ذهبي جميل كده، خلاص الطشه بتاعتنا تبقى خلصت. هنقلب على الملوخيه. على العين التانية كده هنبتدي نقلب فيها لحد ما تغلي معانا. هنا الطشه ما شاء الله بقت جاهزه اهي. نزلنا كده بمعلقه من الملوخيه، وبعد كده هناخد الطشه دي كلها وننزل بيها على كمية الملوخية كلها. هنقلبها تقلبتين ونرفعها من على النار كده، يبقى خلاص الملوخية بتاعتنا النهاردة جاهزة معانا. جربوها، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس يعني تابعوني باللايكات كده وتشجعوني، وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.